انا هنايا بغيتو يكون بودره، اذا بغيتوه pâte ما عليكم غير تزيدو تخلوه يترحى اكثر، ترحوه اكثر من هكا حتى داك اللوز يطلق الزيت تاعو ويرجع لنا une pâte. راح نزيدو معاه هذا، نرفد الصوالح اللي ما نسحقهمش برك ونكملو الوصفة تاعنا. نخلط هذا مع بعض. نزيد هذيك 200 غرام تاع مارغرين طرية اللي قلت لكم هي حوالي 4 مغارف كبار معمرين مليح. نخلطها مليح مع الخليط تاعي. هنايا نبدا نزيد في la ganache هذيك بالعقل، ونخلط حتى يتلايم الخليط تاعي. اذا هذا هو الخليط اللي حصلت عليه. راح نغطيه ب film alimentaire ولا بكيس بلاستيكي ونديرو في المجمد حتى يتماسك باه نقدر نشكلو فقط. كي يشد روحو راني نرجع لكم. اذا بعد ما خليت الخليط تاعي يريح في المجمد حوالي 25 حتى 30 دقيقة حتى نبدا نقدر نشكلو. هنايا اذا بغيتو حبات صغار نديرو فيهم 25 غرام الوحدة، اذا بغيناهم كبار شوية نديرو فيهم 30 غرام، نقدروا نروحوا حتى ل 35 غرام من الحبة. هنايا على حسب الحبة نتوما كيف راكم باغيينها دايرين، كيف راكم باغيينها دايرة عفوا. كيما هنا راح نديرهم 25 غرام الحبة. اللي عنده ميزان يستعمل الميزان، اللي ما عندوش الميزان دائما بالعفسه تاع ال bouchon اللي قلت لكم عليها 25 غرام تجي النص تاع ال bouchon. نشكلهم كرات.